وكنظن بأن فريق الرجاء البيضاوي ما عندوش حل اخر من غير التخريجه اللي لقاو. بيروين عنده تجربه والدراجه، كيعرف الرجاء مزيان. المكتب اللي فيه des jeunes، بيروين، احمد شوقي، فهد بن مبارك، بوغا، كلهم des jeunes اللي باغيين يخدموا، كيقدروا يجيبوا الفلوس. نتمنوا ان الناس يعاونوهم، لان احسن حاجة هي تريب. فريق الرجاء البيضاوي فيها بزاف الناس اللي باغيين غير يريبوا. نتمنوا هاد الوليدات، هاد les jeunes هادو، يمشيو بعدا بالرجاء حتى لاخر العام، ومن تما لتما ربي تما. هو اللي كنت كنتمنى ان يدار الجمع العام اولا، لان كانت تحدد لي يوم الاربعاء. دابا الان الجمع العام كيتلغى وغادي يعيدون التجربة بنفس الاشخاص. الاشخاص الان اللي غيتحملوا المسؤولية هما كانوا جزء من المكتب اللي سير، اللي كان كيترأسوا هاله. هاله كتقال بانه هو يعني يمارس تسيير فردي، وبالتالي هذه ادانة لهذوك المسيرين اللي كانوا معاه. كيفاش خليتوه وصل تسيير فردي وادى لهذه النتيجه؟ وبالتالي ما غاديش يكون تغيير حقيقي اللي كطلبوا فريق الرجاء البيضاوي. اللي كنتمنى ان اسره فريق الرجاء تجتمع وتقرر وتنفذ، لان فيما خير فريق الرجاء، وتفتح الكفاءات اخرى اذا كانت.